ننتقل هذه المرة إلى بيروت، وقبل سنة ونصف تقريبا تم عمل تقرير عن الحارس العجوز عبد الرحمن شبارو ابن 70 عام، والذي يعاني من أوضاع إنسانية صعبة جدا بحيث لا يملك ثمن الدواء، وهو الذي أفنى عمره وشبابه في خدمة منتخب لبنان وناديي النجمة والأنصار على مدار 25 عام، ورفض أكثر من جنسية وعرض احترافي في شبابه. وفي تجاوب سريع مع التقرير في وقته، قرر وزير الشباب والرياضة فيصل عمر كرامي منحه مساعدة مالية عاجلة بقيمة 10,000 دولار في ذلك الوقت، ولكن تفاجأنا أنه حتى اليوم ولتاريخ إعداد هذا التقرير لم يصرف له أي شيء. مضى عام وأكثر على الصرخة المدوية التي أطلقها الحارس العجوز عبد الرحمن شبارو من خلال برنامج نوافذ عربية. الصدمة التي أحدثها التقرير يومها والتعاطف الكبير مع شبارو من قبل الجمهور اللبناني وصل صداها إلى وزير الشباب والرياضة السابق فيصل عمر كرامي، الذي سارع إلى التوقيع على مساعدة مالية بقيمة 10,000 دولار، ولكن شبارو لم يستلم فلسا واحدا حتى الآن. ولأننا نتابع قضايا من نسلط الضوء عليهم فكان لابد من تدخلنا مجددا. والمؤلم أيضا أن التواصل مع الحارس العجوز صعب للغاية، فهو لا يملك جوالا ولا نحن نعرف مكان إقامته. وبالفعل فبعد وقت قصير فقط من رحلة البحث في أزقة العاصمة اللبنانية بيروت وجدناه في ملاعب قصقص، ولكن هذه المرة كان الرجل خاشعا متضرعا يقيم الصلاة بالرغم من جسده المنهك بفعل القهر والتجاهل وسط مجتمع غض البصر عن من أفنى بصره من أجل منتخب الوطن وناديي النجمة والأنصار. ما حدا قال لي مرحبا، لا النجمة ولا الأنصار ما قالوا لي مرحبا ولا سألوا. شبارو ينفي أن يكون قد استلم حتى الآن أي مساعدة مالية. أبدا ما استلمت شيء أبدا. الجواب أنه الوزير ما عمل يمضي، هذه هي كلها متوقفة على الوزير. إن شاء الله الوزير الجديد يقدر أو يعني يحن عليه لهالزلمة ويمضي له إياه لهالشيك هذا، لأنه عبد شبار بأمس الحاجة لهالمبلغ هذا لحتى يقدر يعيش. شبارو رفض أن يحمل أي جنسية أخرى وفضل الإخلاص للوطن، ولكن لجأ السفير تبع المغرب والجهاز الفني قال له يا حاج هلا بنجيب له باسبور بيلعب معنا بطولة العالم، رجعك إيه؟ قال له ما بنعطيكم إياه. إذا بيخدموني بشكرهم سليف، بس يخدموني ما بدنا يجيبوا الأدوية لعيني. كان إذا بشوف الأدوية لعيني ما بصدقه والله العظيم. قلت لك بدي أفتح الشارع فركش بالشريط بالجنزير والله، بتروح على البيت بالليل ما أعرف البيت وما أحكي بالبيت ما أقول له البيت والله. وحده نادي الرسنج هو من يعيل اللاعب الأسطورة. هو بيقول لي أنت محل بنادي الرسنج، والله بقول لي أنت محل جورج فرح بنادي الرسنج يا كابتن عبد شبارو. نحن كنا نروح على المدينة ننط من بين الحيطان نتفرج عليك. ومن الحارس القدوة للاعبي كرة القدم الصاعدين في لبنان رسالة ونصيحة. انتبهوا للعلم، انتبهوا للدرس، وتعبوا قد ما فيكم انتبهوا للعلم، فاتون في آخر شيء فطول ما بطعميكم خبز. حالة شبارو واحدة من حالات كثيرة مماثلة في وطن لا يلتفت إلى من أفنى عمره وهو يحمي شباك الوطن من الأهداف والهزائم التي كان يمكن أن تقع لولا تفانيه وإخلاصه في حراسة المرمى. يا ريتني ما لعبت رياضة والله. بهل شو أنا بمشي بالطريق ما هي معي. الرياضة بلبنان بهدلة. شو يحملوني شبار بعد وين هن؟ وين اللي كانوا يحملوني؟ وين اللي كانوا يزقفوا لي؟ وين اللي كان ما في حدا قال لي مرحبا. شكر التلفزيون السعودي والسعودية وقال لي بالسعودية انتوا بس اللي عمال تفشوا لي خلقي، ولا ما عندنا حدا عم يقول لي مرحبا. نودع الحارس التاريخي في كرة القدم اللبنانية عبد الرحمن شبارو وفي القلب غصة. لعلنا في هذه المرة وبعد أكثر من عام على التقرير الأول نجد في مكان ما أحد ما يهتم ويصغي وقبل فوات الأوان. محمد كركي لبرنامج نوافذ عربية من العاصمة اللبنانية بيروت.
حقيقة أمر محزن جدا، يعني اللي يحدث للكابتن شبارو. أول حاجة هذا واجبنا احنا في برنامج نوافذ عربية، أنه الوقوف مع أي نجم حقيقة عربي